نورتنا. الله عليك. نور خطر الصديق الرئيس. اشكرك. راح الوزك اذا ما اخليها هي تجي تخطبك انا مو وياك. والله وقت. دلع حبيبي دلع. سوي لي لحية. شو اسوي لك؟ لحية. لحية؟ شو اسوي لك؟ سوي لك ايش؟ وين؟ باوع على وجهك. وين اللحية؟ هي وين؟ سوي لحية واسكت يلا. الله يساعدك حبيبي. الله يساعدك. اشتغل اشتغل. ايه بس. اشتغل يلا مستعجل. هذا مال اللي جاي اشعر عليه. ايش؟ شي منور منور مع الشعب. اصبر ما عليك. إيه. وين الحنة مالتك؟ اللي حواجب. ان شاء الله. شلون حبيبي؟ حواجب. دلل دلل كل شيء اسوي لك. يلا يلا. اندعم. شلون هالتسريح؟ اندعم؟ اي. اي بتاع غير وجهك هذا تفكر جيتي هسه. يلا. شعرك جاي يساقط. عادي يلا عادي. هذا اندعم دعمه اختك. حواجبي. اي دلل. يلا. دلل شو تريد اسوي؟ حواجبي بسرعة وشعري. يلا يلا تهنى. ايه حبيبي ايه قلبك ايه. ايش عندك؟ ها؟ شواربي يلا نص. السلام عليكم. شو تريد؟ السلام ورحمة الله. سلام. ها وين نواف؟ يلا لا تسلم يلا بسرعة. بس استعجل. ايه يا ابو جاسم دلل. حواجبك؟ ايه. وقف لي بس توقف لي بس توقف لي. يلا شنو هاي التسريحة اللي مسويها؟ لا ادوخ لك عن انك شعرك. لا تقص عوفه. ايه يا ابو جاسم إيه. عوفه. تبي تطلع حلو. يلا تشبثك. سوي لي لحية. إيش؟ بسرعة. لحية. ايش؟ اريد لحية. يعني هي مرضتك على ود لحيتك؟ ايه. هي وينها؟ موجودة طلعها. بس اسوي لك. هسه تطلعها يلا. اريد لحية مو؟ إيه. دلل. طلعت. هي طلعت خضرت على وجهك هذا. جديدة. عجبك انا قابل اغشك؟ سكسوكه. كل شيء. كل شيء؟ حتى بلساني خلي شعر. لسانك؟ ليش؟ ما تريد تبوسه؟ يلا. لك والله انت لا حلو خوش. شغال. خوش شغل. انا اقول لك خوش شغل. والله ودي. شنو؟ غصبا ما عليك. وقف لي حبيبي وقف. تمنية. ايش عليك؟ بس ابو جاسم قاعد. يلا. صار ازدحام. يلا. يا ما تقدر. اقول لك لا تفتح عينك دير بالك ترى تأذى. شو انا ما افتح. شنو؟ ايه. صحيح عليه مو؟ اقول لك انت تسوي. مو الولد يتاخر. جاي احس مي على شعري. ايه ايه هذا مرطب. آه. مرطب شفه. حبيبي بعد ايش ناقصك؟ افتح عينك. افتح لا تخاف. ايش ناقصك؟ حلو. ها؟ حلو. شاب لو مو شاب؟ شاب. منو؟ شاب. متأكد؟ ايه. جاسم يلحق. لا ترضى يقول لك يا ريت ترضى. يلا اشتغل اشتغل. بس ايش بقى شو اسوي لك؟ ايش؟ كيف؟ دخل راسه جوا بس فوق ما اريد اروح. نعيمه. غصبا ما عليك. قوم غسل غسل حتى احط لك منظفات. يلا حبيبي يلا. قوم قوم. فتفقر فتفقر. بالي يا طيب. ما تاخرت يا ايه يا ابو جاسم إيه. لحظة ابو جاسم هسه هذا. يخطب. يلا صديقي، تعال احط لك منظفات. بس ابو جاسم حط منظفات. اقعد اقعد، انا اعرف اخرك يا ولد والله، بس مع مين تجي؟ اطبق شبيك. اشتري. يلا. حبيبي حمودي، الله يسلمك. ليش؟ الله يخليك. بيدك؟ يلا فضنا معاوية. جاسم تصبر هنا. الساعة 5 يا اخي. لا تفتح عينك. إيه. جاسم ها وين؟ ما اريد افتح، هسه صاحب يا معود، شنو هسه احنا يوم البيبسي؟ تعال، هذا مي، تعال تعال صديقي، ظل مغمض، هسه انا انظف لك وجهك. دوب دوب دوب. ماكو، ما في شيء. افتح عيني. تفتحها خرب يومك، محول هذا الولد، خرب بيك محمد.